هي لجميع تلاميذ الأولى إعدادي، ورمضانكم مبارك سعيد. غنديرو تصحيح ديال بعض التمارين حول لي لوا دانتونسيتي اي دو طونسيون إلكتريك. غنعطيكم التمارين، نتمنى أنكم تفكروا فيهم قبل ما تشوفوا التصحيح. التمارين عندكم، التمرين الأول هو هذا، حاولوا تفكروا فيه قبل ما تشوفوا التصحيح باش تكون الفائدة، يعني تستافدوا من التمرين. بالنسبة للتصحيح، la première question, dans un circuit en série, l'intensité de courant qui entre dans la lampe est toujours identique ou là différent à celui qui entre dans une autre lampe de même circuit. On a un circuit en série فيه دو لامب. واش تي الكهرباء الذي يدخل في المصباح الأول له نفس الشدة من التيار الكهربائي الذي يمر في المصباح الثاني أو لا يختلفان. إيفيدامون هنا شنو غنديرو؟ إيدونتيك، لأن قلنا بالنسبة للوا دو كورون إلكتريك، لو كورون a la même intensité dans tous les points d'un circuit en série، يعني التيار الكهربائي نفس الشدة في كل نقطة من نقاط الدائرة الكهربائية المركبة على التوالي. l'intensité de courant sera identique. La deuxième question, dans un circuit, l'intensité de courant électrique entrant dans une lampe est plus élevée ou la moins élevée ou la identique à l'intensité qui sort de cette lampe. عندما يمر التيار الكهربائي في مصباح، هل التيار الذي يدخل أكبر أو لا أصغر أو لا يساوي التيار الذي يخرج من المصباح؟ évidemment عنده نفس التيار الكهربائي، نفس شدة التيار الكهربائي التي تدخل في المصباح هي نفسها التي تخرج في المصباح. لأن قلنا في دار مركبة على التوالي للتيار الكهربائي نفس الشدة. Si on mesure l'intensité de courant en un point de circuit en série, qu'on change de place les différents dipoles et que l'on mesure de nouveau l'intensité de courant au même endroit, alors les valeurs relevées sera identique différent à celles mesurées auparavant. يعني إلا خدينا دارة كهربائية على التوالي وغيرنا فيها مثلا جوج ديال المصابيح، غيرنا المواضيع ديال المصابيح وعاود قسنا شدة التيار الكهربائي، هل سيتغير شدة التيار الكهربائي؟ في الحقيقة لن يتغير شدة التيار الكهربائي، لأنه هو لا يتغير إذا تغير ترتيب العناصر المركبة على التوالي. Concernant l'exercice 2 عندكم دارة كهربائية. Dans le circuit suivant on remarque que L2 brille moins que L1. عندنا L2 إضاءتها ضعيفة مقارنة مع إضاءة L1. واش L2 brille moins que L1 car L2 n'est pas le même modèle que la lampe que L1. يعني هاد لي دو لامب، هاد المصباحين مختلفين، لذلك إضاءة واحد ضعيفة، إضاءة L2 ضعيفة وإضاءة L1 قوية، أو لا لأن L2 il est placé après L1 ولا حيت L2 يعني إذا حطيناه بعد L2، أو لا l'intensité de courant est moins élevée dans L2 que dans L1، أو لا لأن شدة التيار الكهربائي في L2 أكبر من شدة التيار الكهربائي في L1. شنو بان لكم؟ من طبيعة الحال قلنا أن التيار الكهربائي في دار مركبة للتوالي له نفس الشدة. شنو هو الاختيار اللي غناخدو؟ طبيعة الحال الأول الاثنان يضيء أقل من الواحد لأنهما مختلفين، مثلا واحد ديال 60 واط واحد ديال 100 واط، لذلك يضيئان مختلفان، لأن قلنا بالنسبة للتيار الكهربائي له نفس الشدة في دارة مركبة على التوالي. Maintenant si on inverse L1 et L2, alors L2 brillera plus autant moins avant son changement de la place. قبل ما نغيرو مثلا إلى غيرنا يعني
مواضيع المصباحين واش L2 دونك سوف يضيء أكثر أو لا أقل أو لا يعني مثل L1. من طبيعة الحال التيار الكهربائي لا يتغير بتغيير مواضيع المصابيح. دونك L2 brille autant toujours moins qu'auparavant sans changement de place. donc كيبقى دائما إضاءته ضعيفة منذ البداية، ستبقى دائما إضاءته ضعيفة لأنه مصباح يختلف عن مصباح الآن كيف قلنا في السؤال الأول. الآن brillera plus ou moins autant ولا moins que L2. دونك شنو غناخدو هنا؟ دونك إلا فهمتو الآن في الأول إضاءته قوية مقارنة مع L2 donc ستبقى كذلك. L1 brillera toujours plus que L2. L'intensité dans le circuit sera plus élevée, moins élevée, identique. donc عند تغيير مواضيع المصباحين ستبقى لشدة الكهربائي نفس القيمة identique. donc après avoir inversé L1 et L2. هنا اللي أساسي هو أن التيار الكهربائي يحافظ على نفس القيمة ولا تتغير قيمته عند تغيير مواضيع المصابيح. donc l'exercice 2 هو l'exercice 3 هو على la tension électrique les lois de tension. donc عندنا une pile أو un générateur donc ديال 5 volts et la tension au borne de L1 la tension توتر بين مربطيها هي 3 فولت. indiquer le sens de courant بعدا. puis quelles sont les tensions U2 يعني au borne de L2 et U3 au borne de L3. si on divise la lampe L1 يعني إذا تم إزالة المصباح L1 quelles sont les tensions U2 et U3 au borne de la lampe. إذا ما هو التوتر بين مربطي المصباحين L2 و L3. بعد ما تفكروا في الإجابة دونك عندنا التيار الكهربائي قلنا يخرج من القطب الموجب ويدخل القطب السالب دونك يكون الاتجاه ديالو هو هذا. دونك كيجي لهنا كيتفرق على جوج التيار الكهربائي كيدوز في L3 والتيار الكهربائي كيدوز في L1. دونك غناخدو نفس الدارة الكهربائية. دونك دابا بغينا نقيسو شدة التيار la tension au borne de L2 et L3. d'abord on a L1 et le générateur se trouve sur la même branche, d'où la tension au borne de cette branche est. donc L1 مع le générateur مع المولد كاينين في نفس الفرع وبالتالي التوتر دونك بحال مركبين على التوالي. دونك التوتر بين مربطيهم بجوج بين مربطي المصباح والمولد يساوي المجموع لأن هذا بحال خدينا التوالي وبالتالي UG بلس L1 إيكال 5 فولت اللي كاينة في لو جينيراتور بلس 3 فولت au borne de L1 وبالتالي عندنا 8 فولت في هذيك لابرونش اللي فيها لو جينيراتور L1. دونك بالنسبة لابرونش اللي فيها L2 كتلاحظوا أنها في توازي مع L3. donc ensuite L2 est parallèle à L3 d'où la tension au borne de L2 égale la tension au borne de L3. بما أن المصباحين مركبين على التوازي فإن لهما نفس التوتر يعني UL2 يساوي UL3 يعني التوتر بين مربطي المصباح L2 يساوي التوتر بين مربطي المصباح L3. وإلا خدينا هاد الجوج نلاحظ أن المولد و L1 هما على التوازي مع L2 و L3. donc comme L1 et le générateur sont branchés en parallèle à la fois à L1 et à L3 alors عندهم نفس التوتر. donc UL2 égale à
L3 égale à UG plus UL1 qui est égal à 8 volts. وبالتالي la tension au borne de L2 هي 8 فولت. la tension au borne de L3 هي 8 فولت لأن تركيب على التوازي. كيف كنعطي ديما المثال ديال المنازل عندنا تركيب على التوازي، وبالتالي أي جهاز استعملتيه راه يشتغل تحت توتر ديال 220 فولت مثلا في المنازل. دونك بهذا كنكونو دونك كاين السؤال الآخر سي اون ديفيس إل أن يعني عند إزالة إل أن. دونك شنو غيكون عندنا؟ دونك بالنسبة للدارة دونك إل أن سو كومبورتورا كوم ان انتيريبتور اوفير. دونك داك إل أن غيولي بحال قاطع التيار مفتوح، وبالتالي لا يمر تيار كهربائي، وبالتالي بين مربطي المصباح L2 وبين مربطي المصباح L3 غيكون التوتر بينهم 0 فولت. دونك بهذا كنكون وصلنا للتصحيح ديال هاد التمارين. إلا عندكم أسئلة أو ملاحظات يمكن تحطوهم لي في الكومنتير. دونك تحية للجميع وإلى اللقاء.